أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا
وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. ما شاء الله، أحسنت، حلاوة، هنيئا لكم ولنا جميعا إن شاء الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة. الله، نعم نعم، الله الله. هذا يومكم الذي كنتم توعدون. الله، هذا يومكم الذي كنتم توعدون. نعم نعم، جميل، ما شاء الله، شرح الله صدرك. زدنا. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده. الله، ما شاء الله، افتح عليك. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. الله أكبر، اذكر الله، الله الله. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده. أيوة، نعم نعم. وعدا علينا، الله، وعدا علينا إنا كنا فاعلين. جميل جميل، افتح عليك، شرح الله صدرك. طيبين، اللهم زيدك. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها، نعم، عبادي الصالحون إن شاء الله. أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. الله، إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. الله الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الله، صلوا على حبيبه صلى الله عليه وسلم. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. نعم نعم، أبدعت أبدعت. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم.